لاقوني أنا حلا يغمور يوم الثلاثاء 2/6/2015 بالخياط موتورز بصوفية، خصومات ضخمة عم تستناكم ضمن حملة بياع وشاطر.